بيقولوا هذا اصعب تحدي بالتيك توك، واليوم حطينا جائزه للي بيربح التحدي. يلا انا راح ابلش. يلا بلشي. لا انت بعدها. ما بيصير عمالي بسرعة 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 ما بيصير هيك، خسرانه بتخسري هيك. خلص يلا تمام. يلا بعدي بعدي. يلا خسرت يلا جيبها. يا والله صعبه. لا شو؟ قال وقف، عمل هيك، طلع علينا وطلع عليها وبعدين عمل. بسرعه يلا لازم. هيك اوكي. يلا بعدي هذه. مرة. شوف السرعة. يلا بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شو هذا عم بعمل؟ يلا بكسر يلا